أثرت فجوة جديدة في مزرعة في الجزيرة الشمالية في نيوزيلندا اهتمام علماء البراكين بعد اكتشاف رواسب صخرية تعود إلى 60 ألف سنة فيها الفجوة البالغة عمقها 20 متر وطولها 200 متر ظهرت بعد أمطار غزيرة هطلت على بلدة روتوروة وتركت تشققا متعرجا في الأرض يعتقد الخبراء أن الأمطار أدت إلى تفتت أحجار كلسية خلال ألاف السنين ما أدى إلى انهيار التربة وإحداث هذا الصدر